مرحبا بكم وسهلا متابعين ميكروفون الصحراء عبر منصة صحراء الآن بمناسبة الذكرى الفضية لاعتلاء أمير المؤمنين الملك محمد السادس العرش. تنظم جمعية إلاف التصوف الدولي ملتقاها الأول حول دور التصوف في خدمة الوحدة الوطنية للمغرب بمشاركة عدد من الدكاترة في هذا المجال. للمزيد من التفاصيل ابقوا معنا. الحمد لله الذي فتح لأوليائه كنوز معرفة صفاته وأسمائه وأطلعهم على رموز دقائق نعمه وآلائه، وأفاض على قلوبهم بحار التوحيد، فجرت ينابيع الحكمة على ألسنتهم من غير تقليد. ثم الصلاة والسلام على السر الأعظم مظهر الكمالات الوجودية ومركز التنزلات الشهودية سيدنا محمد وعلى آله سفن النجاة وأصحابه البررة الهداة. أما بعد، يسعدني ويشرفني باسم إلاف التصوف الدولي في ملتقاه الأول ونسخته الأولى وباسمكم جميعا أن أرحب بالضيوف الكرام والذين تكبدوا عناء السفر للوصول إلينا. استرحبوا معي جميعا بالدكتور الفاضل سيدي محمد المهدي منصور، والدكتور الفاضل سيدي محمد التهامي الحراء، والسادة أعضاء مجموعة الذاكرين للمديح والسماع. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. الاسم الكريم؟ أحمد مسيدة، رئيس ائتلاف التصوف الدولي بجهة الداخلة وادي الذهب. زين أحمد، قول لي أحمد، شنو هي الذكرى الفضية؟ نحن اليوم نقوم بهذا الملتقى المبارك بمناسبة الذكرى الفضية لاعتلاء مولانا أمير المؤمنين صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله يده عرش أسلاف المنعمين. والذكرى الفضية تعني مرور 25 سنة من الحكم الرصين والمتين للمغرب الحمد لله في حضرة صاحب الجلالة. زين، وشنو هو التصوف؟ إلاف التصوف. إلاف التصوف هو معنى يقول تعالى في محكم التنزيل لإلاف قريش، ونحن هنا نحاول جمع أو تأليف قلوب المتصوفة في المملكة المغربية وفي العالم أجمع وفي عمقنا الإفريقي إن شاء الله. تكلمنا شوي عن الجمعية ديالكم ديال إلاف. جمعية إلاف التصوف هي جمعية حديثة العهد، هدفها الأسمى والأول والأخير هو تنظيم ملتقى إلاف التصوف. ندعو جميع المتصوفة من أنحاء العالم وكذلك الفرق المديحية وفرق السماع لمدح الرسول صلى الله عليه وسلم. ونحن الآن في أول تجربة إن شاء الله، ونتمنى لها إن شاء الله أن تزدهر وتنمو بفضل الله إن شاء الله. أول مرة تنظموها هون في الداخلة؟ نعم، أول مرة. نحن نريد كما قلت لك التآلف بين جميع الزوايا في جهة الداخلة وادي الذهب. كما تعلمون هناك زوايا متعددة وطرق متعددة في التصوف، القادرية والتيجانية والشاذلية وغيرها من الطرق، وبالتالي نريد أن نتحد جميعا من أجل نشر قيم المحبة والسلام، وهذا كله خدمة لثابت من الثوابت الوطنية من المملكة، ألا وهو التصوف السني وإمارة المؤمنين والعقيدة الأشعرية والمذهب المالكي. شكرا لك. مرحبا، شكرا، مرحبا بكم، سهلا وخير. أشعر بسعادة غامرة وسرور خاص ورقة متلألئة وأنا أعود في زيارة ثانية مباركة بدعوة كريمة من الفاضل الأجل والمثقف الأصيل سيدي مرحب سيد رئيس جمعية إلاف التصوف الدولي بهذه المدينة المباركة، وخصوصا أن هذه العودة تأتي في إطار الدورة الأولى لملتقى إلاف التصوف، والذي يشكل أو هذه الدورة تشكل بحمد الله تعالى انطلاقة بالعناية بثابت رفيع لثوابت التدين المغربي الذي هو ثابت التصوف. السلام عليكم. مرحبا. الاسم الكريم؟ محمد التهامي الحراق. مرحبا بك محمد. قل لي محمد، شنو هو الموضوع اللي تطرقت له اليوم في الملتقى؟ بدعوة كريمة من جمعية إلاف التصوف الدولي في شخص رئيسها الأستاذ الجليل مولاي أحمد مسيدة، نشارك اليوم في هذه الدورة الأولى لملتقى إلاف التصوف، والذي يتمحور حول موضوع عام شامل
وهو دور التصوف في خدمة الوحدة الوطنية للمملكة المغربية الشريفة. ضمن هذا الإطار تأتي مداخلتي التي اتخذت عنوانا لها ثابت التصوف في تدين أهل المغرب وأبعاده الوحدوية، حيث تحدثت أولا عن الثوابت الدينية المميزة لتدين أهل المغرب والمتمثلة في الرباعية معروفة: عقيدة الإمام الأشعري وفقه الإمام مالك وتصوف الإمام الجنيد وإمارة المؤمنين. وبينت خصائص هذه الرباعية وتكاملها، وأيضا أبرزت بعض وظائفها المختلفة على مستوى الوظائف الروحية والأخلاقية والاجتماعية والجمالية، ووقفت تحديدا عند الأبعاد الوحدوية لثابت التصوف باعتباره هذا الجانب الروحي الأخلاقي من الإسلام، والذي أبدع المغاربة في صونه وترسيخه من خلال مؤسسات الطرق الصوفية والزوايا، والتي كان لها عظيم الأثر في الإسهام في التلحيم الروحي للمغاربة والتوحيد الوجداني للمغاربة وتشكيل ذاكرة مشتركة للمغاربة. وثم لا بد أن نتعرف على الأبعاد الوحدوية العظيمة لرجالات تصوف الولاية والصلاح في المغرب في شماله وجنوبه وشرقه وغربه. وهذه المناطق المباركة عرفت أعلاما كبارا في التصوف وأعلاما كبارا في الزوايا وأعلاما كبارا في الطرق الصوفية، وكانت لهم أدوار كبرى في ترسيخ هذه الوحدة. ونحتاج اليوم إلى أن نعرف بأعمالهم وبجليل مساهماتهم وبعظيم إسهاماتهم، وأيضا كان لهم عظيم الدور في المنافحة عن هذه الوحدة وإبراز هذه الأبعاد. ونحتاج اليوم إلى استثمار هذا الإرث وهذه الأبعاد في لحظتنا المعاصرة، نعرف أولا الأجيال المعاصرة عليها وتقريبهم من هذا الأمر، ونبذل أيضا لتثمينها في السياق المعاصر الذي أصبحت فيه الكيانات القوية، الكيانات الموحدة، وأصبحت كل الكيانات الهشة مهددة بالبوار وبالاندثار. ونحن ترك لنا أجدادنا هذا الإرث العظيم، وهذه المناطق تحديدا فيها من الأعلام والصوفية والزوايا والولاية وأهل الصلاح ما نحتاج إلى إصغاء إلى تجاربهم وتجديد نفس هذه التجارب للاستمرار في هذه الأبعاد العظيمة تحت لواء إمارة المؤمنين في السياق المعاصر. زين، قل لي فن المديح شنو في نظرك انت؟ واش الناس مازال عندها اهتمام للمدح، ولا بحكم انه تصنيت الاغاني وكذا؟ نعم. ايش بغيت تقول على هاي المساله؟ لا، أولا لكل فن عشاقه ولكل مجال. الناس اصلا قليله الناس اللي تصنت للمدح هنا في لا، في كثيرون. أنا حدثت كان جيبتي باعتباري مسؤولا عن مجموعة الذاكرين المديح والسماع، فنحن نتجول في كل بقاع المغرب ونجد الإقبال بالآلاف، وأهل الذكر والمديح والإنشاد والسماع في كل أسبوع يحضرون في البيوتات الخاصة ويحيون المواسم ويحيون الأفراح، بل يحضرون أيضا في الأتراح والمآسي ليواسوا الناس في عند فقدان مثلا فقيد أو عند طلب الشفاء لعليل إلى غير ذلك. إذن لا نترك الأمر، بالعكس إذا قمنا بدراسة في عمق المجتمع هناك إقبال كبير، بل هناك إقبال للشباب على هذا الفن. لماذا؟ أولا لأن فيه هذا البعد الروحاني المميز، لأنه يصلهم برسول الله صلى الله عليه وسلم، ويصلهم بثقافتهم، ويصلهم بروحانية ممتدة عبر القرون أولا. ثانيا لجمالية ما فيه من أشعار بالعامية وبالحسانية وبالعرب شعور، ثم لجمالية الأداء والأصوات الطيبة والأصوات البهية. ولذلك أكاد أقول لك اليوم أن أكبر المقبلين على هذا الفن ممارسة هم الشباب، وسوف تلاحظين في مجموعاتنا أغلب أفرادها شباب. إذن الأمر ليس بالصورة التي ربما، لا، هناك إقبال. طبعا نحتاج إلى مزيد من التعريف بهذا الفن لوصل الناس بثقافتهم وتراثهم، لأن هذه الأشعار وهذه المدائح الأمر لا يتعلق فقط بغناء، لا، بفن يحمل قيما ويحمل رسائل ويحمل هوية ويحمل انتماء، ويحتاج إلى أن نعرف الأجيال بهذا البعد الجمالي العظيم الذي يشكل عنصرا من عناصر التوحيد الروحي للمغاربة. نعم، شكرا لك، شكرا جزيلا، بارك الله فيك. المباركة التي تعمل جاهدة على ضم الجهود وتوحيد الصف من خلال مثل هذه الملتقيات التي تحمل هذه العناوين الهامة. هذه الندوة
عنوانها عميق جدا ومؤسس ونفيس جدا، دور التصوف في خدمة الوحدة الوطنية للمملكة المغربية الشريفة، فنسأل الله أن يبارك في أهلها والقائمين عليها. وفي هذا الإطار تأتي هذه المداخلة بين أيديكم والتي عنونتها بالتصوف السلوكي وأثره في ترسيخ قيم المواطنة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اسم الكريم؟ دكتور محمد المهدي منصور. مرحبا بك محمد. قل لي المحور اللي طرقت له اليوم شنو هو؟ اليوم مداخلتي هي حول التصوف السلوكي وأثره في ترسيخ قيم المواطنة، وبالتالي هي مشاركة في هذا العنوان الكبير الذي يتحدث عن الوحدة الوطنية ومدى تأثير المنظومة الصوفية التربوية في ترسيخ هذا الثابت الهام وهذه القيمة المباركة وهي المواطنة. ولذلك فملتقى إلاف التصوف اليوم حقيقة يعني يفتح ملفا من الملفات العميقة التي تخدم وحدتنا الوطنية وتؤسس لفكر يراعي ويرعى هذه الثوابت المباركة في مملكتنا الشريفة. زين دكتور، قل لي واش إلاف التصوف في تطور؟ كتشوفوا أنه في تطور ولا؟ هذه الجمعية المباركة تقوم على مثل هذه المبادرات، وهذا أمر هام جدا يدل على أنهم يحملون هم إيصال هذه الرسالة، رسالة التصوف. والتصوف هو أخلاق، وقديما قالوا التصوف كله أخلاق، فمن زاد عليك بالتصوف زاد عليك بالأخلاق زاد عليك بالتصوف. إذا نحن أمام جانب تخليقي هام جدا، نحتاج إلى إيصال هذه الرسالة إلى شبابنا، نحتاج إلى إيصاله إلى طلاب العلم. وبالتالي هذه المبادرة اليوم في هذه الجهة المباركة وهذه المدينة الطيبة هو يعني خطوة هامة جدا لترسيخ هذا المعنى ولكي ننهض بهمم شبابنا ليعرفوا مدى أهمية الوحدة التي نعيشها في مملكتنا الشريفة، ومدى أهمية هذه الثوابت التي هي صمام أمان لهذه المملكة الشريفة، بدءا من إمارة المؤمنين والعقيدة الأشعرية التي هي عقيدة أهل السنة والجماعة، وكذا مذهبنا المالكي الفقهي، ثم تصوفنا الجنيدي الذي يراعي التربية، فهو مقام الإحسان الذي عرفه النبي صلى الله عليه وسلم بقوله أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. هي قيم المحبة، قيم الوئام، السلام. هذا السلام لا يمكن أن يكون حاضرا في مجتمعاتنا إلا إذا بدأنا بسلم داخلي وسلام باطني في ذواتنا وفي شخصيتنا وفي بواطننا، ولا يكون ذلك إلا بتربية روحية وتزكية قرآنية يقوم عليها أهل التصوف اليوم. شكرا لك أستاذ. شكرا لك. شكرا. إذا مشاهدينا الكرام، كانت هذه تفاصيل ملتقى إلاف التصوف تحت شعار دور التصوف في الوحدة الوطنية للمملكة المغربية الشريفة في الغرفة الفلاحية بجهة الداخلة وادي الذهب. مع السلامة، لا تنسوا تعليقكم وآراءكم يهمنا.